يفترض انه يعني تبرز منو هذا الموسم مستواه ثابت من اللاعبين الجوية حسب وجهه نظرك؟ والله حقيقة الامر ما شفت يعني لاعب فريق القوة الجوية ثبت مستواه، السبب هو نتائج الفريق، نتائج الفريق في بعض الاحيان يعني تخلي اللاعب ليس بالفورمه في كل المباريات، ولهالسبب هذا فريق القوة الجوية نتائجه كانت سيئه، انه معظم اللاعبين كانوا ليسوا بالمستوى المطلوب، يعني يبرز واحد بالدفاع يشوف الاخر بالوسط او بالهجوم يكون وضعه مو تمام. وهكذا. خلي اسال الكابتن صفوان نفس السؤال، اكو لاعب مستوى ثابت من وجهه نظرك بالجويه؟ يعني على طول الموسم لا، بس تقريبا اكو عدد مباريات الابرز ممكن سعد عبد الامير. سعد عبد الامير اللي اخذ افضل لاعب بالمباراة اليوم. مو فقط اليوم، يعني هو كل المباريات اغلب المباريات كان عنده حضور جيد يعني من خلال الفريق، وهو الوحيد اللي ممكن ان يستحق. باقي اللاعبين اكو تذبذب بمستوياتهم، يعني مو سيئين على طول الموسم ولا جيدين على طول الموسم، لهذا السبب انا ذكرت لحضرتك يعني حتى سعد اجته فترات ايضا كان بوضع غير جيد، لكن هو سبب المجموعة بالضبط المجموعة بالضبط. نعم. محمد قاسم مع النجف.